وبعدين في الخيل الكدابه دي. انت ايه اللي مشاك من القهوه امبارح؟ ايه كنت عايزاني نستنى السفيره عزيزه لحد امتى؟ انت اصلك يا عبده ما تعرفش اللي حاصل. مش الورا سلامه البوليس مسكه؟ ويا اخويا اتهموه انه حرامي وابن المؤذيه قال في التحقيق انني مراته. ربنا يهني سعيد وسعيدة. وشدوني في الكراكون وطلبوني زي شاهدة. قلت كلمتين للضابط وجاري على قهوة مريم قالت انك لسه ماشي. اتلطعت ساعة وخلص الكلام بيني وبين صاحبتك وانت يا اختي مع حبيب القلب. فاشر حبيب القلب ده ايه؟ هو كل من ركب الخيل خيال؟ ده مفيش في القلب غيرك يا عبد. الزبيب ما بيقفش في المهلبية الباردة لأنها بتكون ساعت خلاص. اسمعي يا بنت ناس، أنا من سكة وأنت من سكة والحمد لله أنت مش على ذمتي. أخصى عليك يا عبدو. خلاص السكينة بقت تهون عليك، السكينة اللي ما حبتش غيرك واللي لو لفت الدنيا كلها مش هتلاقي رجل يخش مزاجها زيك. خلاص خلاص يا سكينة. روح انت دلوقتي وشوف وراك ايه. انا ما وريش حاجه غيرك يا عبد. طب خلاص سيبيني كام يوم كده نقعد مع نفسي نشوف هنروق من ناحيتك ولا لا. ماشي. والعيش والملح لازم تبات عندي الليله. تعال الاول لما نعزموك على كاسين يروقوك ويعدلوا المزاج. ايوه يا سكينه، بس انا ما بنحبش المهلبيه الساقعه اللي من غير زبيب. خلاص بقى يا عبدو.